السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم بواحد الفيديو اللي زويون، فيه موديلات اللي فنيونين ديال جليلبات. هاد la vidéo هادي فيها غير جليلبات، اللي بغات شي جليليبه مرحبا بها. خليت لكم الواتساب تاعي، خليت لكم تيك توك، خليت لكم الانستغرام، donc فيما كترتاحوا يمكن لكم انكم تدخلوا وتشوفوا ان شاء الله شنو عندي. ومرحبا باي وحده يعني بغات تقدم من عندي شي حاجه. البنات، انا كاينه في فرنسا، في مدينة مونبولي في الجنوب ديال فرنسا، وكنديروا l'envoi فيما كنتو، اي بلاصة كنتو فيها في l'Europe كنصيفطوا لكم، كتوصلكم الامانة ديالكم حتى لعندكم. donc البنات، مرحبا الف مرحبا باي وحده كتشوف هاد la vidéo بغات تقدم من عندي السلعه. البنات، كيف ما كتشوفوا، يعني شي حاجة اللي زوينه، des pièces اللي هما uniques، ما تلقاوهمش يعني دايعين. كندير كل جلابه كتكون منها وحده، وحتى لا يعني لا خدمتها كتكون في لون اخر، او بعد مرات كنقدر انني ندير جوج، وحده مثلا taille كبيرة و taille صغيره. donc ملي غتلبسي شي حاجة عرفي راسك انك لابسه شي حاجة اللي يعني ما دايعاش، ماشي شي حاجة اللي كنخدم منها quantité كبيره. ان شاء الله une fois يعني غادي تتعاملوا معايا غادي تشوفوا ان شاء الله يعني توب ال qualité تاعو، الخدمة ال qualité تاعها ما شاء الله. يعني la marchandise ديالي زويونه، والناس كاع اللي كياخذوا من عندي كتعجبهم وكيشكروها. عندي ال qualité زوينة في الكريب اللي كنخدم به. ال perlage حتى هو كنخدمو يعني بالعقيق اللي كيكون زوين، وكنخدمو الخيط على 4. Donc خدمة اللي زوينة ديال الدار، ماشي سواقيه. pour les prix كيبقاو très très raisonnables. كنشوف انا parfois يعني في المغرب كيكونوا les prix كثر من دياولي. donc البنات، ما تزيدوش عليكم يعني les frais تاع transport كيتنقص عليكم هنايا، يعني كتكونوا في اوروبا وكتوصلكم الحاجة من اوروبا. donc بزاف اللي كيكونوا كيبغيو يتقداو ما كيعرفوش منين ياخذوا. شحال من وحده يعني ما كتعرفنيش، وملي يعني كطيح فيا هكا غير صدفة في الفيسبوك ولا في الانستغرام ولا في التيك توك كيعجبها الحال بزاف، وكتجرب الخدمة ديالي وكتقدى من عندي وكتكون فرحانه. كنتمنى البنات حتى نتوما ان شاء الله تدخلوا ويعني ومرحبا بكم. بغيتو البنات شي حاجة دخلوا عندي فيما بغيتو، يعني في الواتساب ولا في تيك توك كيف قلت لكم ولا في الانستغرام، نجاوبكم ان شاء الله. هاد جليلبات هادو البنات اللي كيبانوا لكم دابا، deux pièces بالتليجه مخدومين بالمرمى، خدمة كاملة باليد. le prix تاعهم البنات كيبقاو ب 120 اورو. كيف كنقول لكم، يعني les prix راه raisonnables. فيهم يعني les tailles، كاين شي وحدين اللي تباعوا، كاين شي وحدين اللي باقين. donc اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. تقدروا تلبسوا هاد الجلابه بوحدها، وتقدروا تلبسوها مع le kimono تاعو، تقدروا تلبسوا le kimono حتى هو بوحدو، يعني كتلبسوها كيف ما بغيتو. جلابه فنه زويونه، كتكون انيقه، تقدروا تلبسوها يعني même في الخطبه، تقدروا تلبسوها غادي معروضين يعني لشي سبوع، شي حاجة مهم خفيفه، كتبقى pratique وكتبقى انيقه وزويونه، مخدومة بالليد كلها البنات، منبته بالليد. الجلابه اللي كتشوفوا من التحت كاملة حتى هي منبته، حتى من يعني الجناب ديالها، باش الا حيدتوا الكيمونو يعني كتبقى جلابه منبته، ما كتجيش عايبه. كيف ما كتشوفوا، شوفوا les côtés تاعها راه فيهم حتى هما فيهم ال perlage. voilà، pour les tailles راه كنخدم les tailles، كنخدم البنات les tailles حتى المهم 54 et plus. هادو ما بقاوش ليا يعني بزاف منهم، بقاو عندي je crois جوج، mais غيوصلوني ان شاء الله، راه كيتخدموا déjà، وحدين جايين في الطريق. لوينات زوينين وخدمتهم حتى مخزانيين، donc ان شاء الله غيكونوا لوينات اخرين. وبالنسبة لهادو البنات اللي كيكونوا هكايا بال perlage، حتى هما كيكونوا pièce وحده. عندي فيهم بزاف تاع الالوان، عندي فيهم بزاف ديال الرشامي، عندي فيهم les tailles، خدمت فيهم les tailles كبار. الناس اللي كيديروا les grandes tailles، اللي ما كيلقاوش يعني la taille تاعهم، عندي انا راه les tailles كتلقاوهم، كنخدم vraiment les grandes tailles. donc مرحبا بالناس اللي كيديروا taille كبيره. وما تيلقاوش، حيت هاد les tailles هادو ما كيكونوش نهائيا كيتخدموا، قليل قليل يعني اللي كيخدموهم sur mesure. انا كنخدمهم، كيكونوا عندي يعني موجودين. غادي نوريكم ان شاء الله. راه déjà دازت وحده في ال orange، هذيك راه taille كبيره، vraiment taille كبيره، كتفوت ال taille 52. وان شاء الله غادي نصور لكم ان شاء الله وحدين اخرين اللي باقي يلاه وصلوني، حتى هما باقي ما صورناهمش. Pour هادو اللي لابسين البنات هادو، la taille تاعهم standard. Donc اللي كتشوفوا البنت اللي دايرة زويف على شعرها، مريم، كدير taille 42. Donc اللي كدير taille 42 تقدر انها تشوف par rapport à مريم، واللي كدير taille 36، 38 تشوف على نسرين اللي دايره، يعني هي اللي دابا دايرة الفولار. هادو البنات la taille ديالهم، هاد الزرقاء هادي راه taille vraiment كبيرة حتى هي. كيف كتشوفوا مريم راه كتعوم وسط منا، جاتها كبيره، ولكن يعني لبسناها لها باش تشوفوها. Voilà، شوفوا تبارك الله شحال واسعه. والاخرى الكحله la taille تاعها حتى تقريبا 46، 48. وهاد هادي، voilà، هاد الكحله هادي la taille تاعها 46، 48. والزرقاء راه كتلبس 48 والفوق، يعني نقولوا 50 et plus. Vraiment taille كبيرة كبيره، la taille ديال الزرقاء كبيرة بزاف و bien chargée، مخدومة خدمة اللي واعره. هادي تاع deux pièces بقات عندي البنات وحده. كاينه هادي البيضة حتى هي فنه، كاينه في ال blanc cassé وكاينه في ال blanc كيف ما كتشوفوا. هادي في ال blanc cassé اللي كتوريكم البنت، والاخرى في ال blanc. Voilà، donc pour عروسه ولا شي وحده الا بغاتها لماماها ولا بغاتها لعدوستها، خدمة مخدومة فنه. الخدمة ديالها يعني كتجي الخدمة ديالها كتجي متقونه وكتجي واحد الرشيمه اللي زوينة و bien chargée. تقدر انها تلبسوها في يعني même في هكا في عراضه، غادي شي عراضه وبغيتو تلبسوا شي حاجة ماشي يعني ثقيله، هذه راه كتبقى يعني كتبقى شي حاجة اللي زويونه à la main، crêpe de soie bien chargée، وكتجي واعرة في اللبسه كيف ما كتشوفوا، يعني فنه. Surtout ال blanc تا هو كيجي classe، كيبقى واحد اللون اللي زويون، ماشي كلشي كيقدر انه يلبسو، ولكن راه زوين. كيبقى الابيض كيبقى يعني كيبين اناقه، كيجي زويون حتى مع كاع يعني البيضة والسمراء وكل شيء، واحد اللون اللي كيجي مع tout le monde. Donc البنات اللي تيعجبها الابيض، يعني كاينه هاد الجليبه اللي زويونه كيف ما قلت لكم، même شي وحده اللي كتكون هكا عروسه ولا شي وحده اللي باغية تزوج، زوين هاد الموديل هذا، كيبقى زويون. عندي هاد ال blanc هذا، تقريبا la taille تاعو تاع اللي لابسه هاد البنت مريم تقريبا كتلبس حتى ل 46، والاخرى اللي لابسه نسرين، البنت اللي طويلة هذيك، تقريبا حتى ل 48. هنايا نفس الموديل كيف ما هذيك البيضة كاينه في ال noir. Voilà، la taille تاعها تقريبا 48، 46، كتلبس حتى ل 48، 50. وكاينه وحده اخرى، عندي وحده اخرى كتلبس تقريبا حتى ل 52، 54. Donc كيف ما قلت لكم، les grandes tailles ما تلقاوش نهائيا. شوفوا ما شاء الله قداش هذه، يعني اللي لابساها مريم راه vraiment كبيره. هذه اللي لابسه نسرين la taille تاعها تقريبا حتى ل 46. Donc عندي فيهم هادو واقيلا je crois باقيين عندي فيهم جوج. يعني كيف قلت لكم راه ما كنديرش بزاف ديال، حيت وحده كنت خدمتها زايدة على حساب واحد la cliente. انا ملي كنخدم كنخدم وحده، جوج يعني maximum، ما كنقدرش نفوت جوج في نفس اللون، الا بغاتها ليا شي وحده كنعاود نخدمها لها. يعني ملي تلبسوا تاخذوا من عندي شي حاجه، عرفوا راسكم انكم خايدين شي حاجة ما دايعاش، ماشي كلشي غادي يلبس في حالكم. Donc راكم عارفين الحاجة اللي كتكون unique راه كيكون le prix تاعها normalement طالع. انا ما كنبغيش يعني ندير هاد القضية هذه، ما كنزيدش يعني في الثمن ديال انها unique. كنبيع تقريبا نفس الثمن ديال الاخرين اللي كيبيعوا لكم حاجة يعني مخمجه مطلصه، كيكون عندهم موديل واحد فيه 30 حبه ولا ما عرفت شحال، 40 ولا 50. انا لا، كندير غير حاجة جوج فحال هادو. تا هما هاد الجليبات هادو كنت خدمت ربعه، كنت خدمت في الاول اربعه، كل وحده في لون، تباعوا. عاود خدمت لوينات اخرين، مشاو ليا الالوان الاخرين، بقى عندي la bleue وبقات عندي هاد ال rose. Voilà، كاين هادو اللي هكايا جايين خفاف، باقي عندي فيهم لون اخر، عندي وقيله في ال bleu ciel. Voilà، كاينه فحال هادي في ال bleu ciel. هاد البيضة هادي تباعت، هادي راه باقا اللي لابسه نسرين باقا عندي. هادي جاية خفيفة وزويونه، مخدومة بال bleu royal، la taille تاعها standard، كتلبس حتى ل 46. المهم البنات، باش ما نطولش معاكم، غنخليكم مع la vidéo، واللي بغات شي حاجة البنات مرحبا، دخلوا عندي، راني خليت لكم في الاول تاع la vidéo، خليت لكم الواتساب، خليت لكم يعني les coordonnées تاوعي كاملين. فيما بغيتو تدخلوا عندي دخلوا، مرحبا. ان شاء الله راه نجاوبكم على اي حاجه. و voilà، وكيف ما قلت لكم انا راني في فرنسا، يعني الناس تاع اوروبا مرحبا بكم عندي، دخلوا عندي وداك الساعة سولوني على اي حاجة بغيتوها. مرحبا بكم البنات، ونخليكم ونتلاقاو ان شاء الله في واحد la vidéo تاع les kimonos اللي تاهما واعرين، فيهم لوينات زوينين بزاف تاع الموديلات. Donc مرحبا بكم، اللي باقا ما دارتش abonner ومهتمه بهذا الشيء دخل عندي، مرحبا بها. خليتكم في امان الله، gros bisous البنات، وان شاء الله نتلاقاو مع les kimonos كيف قلت لكم. تشاو.